انا جبتك الساحل اهوت يا عمر. ايوه انا فرحان قوي وعايز انزل الفسين. وماله روح انزل بس اوعى تغرق. عيب عليك يا اخويا ده انا سمكه. فيش الجو جميل هنا قوي. ايه ده هي مش دي ملك يا عمر؟ ايه اللي جاب البنت دي هنا؟ ما انا قلت لك يا عمر لازم تشيلها من دماغك دي مش بتحبك. ممكن تشيلني؟ استنى يا عمر انا هاخد لك حقك. هتعمل ايه؟ لا حرام عليك صلح حبيبي.